السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله اليوم سنقوم بإصلاح هذا المفتاح للداسيا دوستر الذي أتلفت فيه وشيعة ترانسبوندر. ابقوا معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعرض وشيعة هذا المفتاح للتلف حيث لا يمكن إصلاحها، حيث تم كسر النواة المغناطيسية في الوشيعة. سنحاول إن شاء الله صنع واحدة أخرى حيث تكون لها نفس القيمة، لأنها المسؤولة عن الاتصال مع جهاز الحماية للسيارة immobilizer. كما تشاهدون في الشاشة على اليمين، فهذه هي الصورة الوشيعة الأصلية على ذلك الشكل. وهنا كان هناك بعض مسار أحد قطبي الوشيعة، آه، قمنا بإصلاحه. وكي أعرف القيمة الحقيقية للوشيعة، قمت بالبحث في الإنترنت عن الدارة الكهربائية لهذه الريموت، فوجدته على هذا الشكل. وهنا كما ترون القيمة، قيمة الوشية فهي حوالي 2.37 ملي هنري. سنحاول إن شاء الله صنع واحدة مثلها بهذه القيمة، ونتمنى الله إن شاء الله نوفق في الإصلاح. كي نقوم بصنع هذه الوشية نحتاج إلى النواة المغناطيسية، تكون عرضها مثل عرض الوشيعة القديمة، حوالي 4 ملم أو 3 كهذه. هذا المحول أخذته من بوردة أحد بوردة تلفاز للباك لايت، يعني الإضاءة الخلفية للشاشة ليد. وقمت هنا بقطعه حسب القياس، كما ترون فهو حوالي 4 ملم و2 ملم في العرض. ونحتاج إلى سلك رقيق للف الوشيعة. فهذه الوشيعة 2.3 مهري ستكون، يعني نحتاج إلى العديد من الدورات كي نصل إلى تلك القيمة. فهذا الخيط رقيق جدا، حوالي 0.2 ملم أو ربما أقل. وسنقوم بلف يعني لفات، يعني ثم نقيس القيمة، ثم نعيد الكرة حتى نصل إلى القيمة المطلوبة. فهنا فقط يعني أوريكم كيف قمت باللف. فهذا الجهاز الذي قمت بالقياس به، فهو جهاز متعدد القياسات، يقيس الترانزستورات، المواصفات، يقيس يعني المقاومات، المكثفات، وحتى الوشائع، وهذا شيء جيد. فالحصيلة، حصيلة الوشيعة، فهي على هذا الشكل التي قمت بلفها. هذا الشكل يعني صنع يدوي يعني. سنقوم إن شاء الله بقياس القيمة. أنا أحاول هنا أن أريكم قطبي الوشيعة، فالكاميرا تساعد على إيضاح الصورة. على أي، سنقوم إن شاء الله بقياس هذه الوشيعة ونرى القيمة التي حصلنا عليها. نقوم بربط الوشيعة إلى قطبين من أقطاب الجهاز. أعتذر إن كانت الصورة غير واضحة في بعض الأحيان.
فالكاميرا يعني ربما توضح الأشياء الخلفية، ولكن الأشياء القريبة تحتاج إلى وقت. آه، الآن ثم لقد ربطنا الوشعة، ثم نضغط على الزر. آه، فهنا نرى 2.32، فهي قريبة، حوالي 20 أوم، فهي قريبة يعني، ستشتغل إن شاء الله معنا. سنقوم إن شاء الله الآن أنا أنا هنا أقيس فقط للتأكد. أقيس مقاومة الوشعة، فحوالي 20 أوم. سنحاول بربط قطبي الوشعة بساقهما، لحمهما إذا صح التعبير. الآن أضع الوشعة في مكانها، وسأحاول، فالسلك رقيق جدا يعني، والسلك لديه عازل يعني مغلف بعازل. سأحاول هنا أن ألحم الوشعة، ثم أعود إليكم إن شاء الله. قد قمنا بلحم الوشعة، وهنا أقيس فقط للتأكد. 20 أوم يعني، قطبي الوشعة فهم متصلين بالبوردة. سوف نربطها الآن ب3 فولت، نعطيها 3 فولت جهد البطارية. ثم نقوم بقياس الترانسبوندر لنرى إف تمت العملية بنجاح. هنا أربط التيار، جهاز قياس الترانسبوندر، نضعه على أوتو، ثم نقيس، فهو نترى الاي دي 4A، هو الكريبشن اي اس، يعني التشفير، يعني أن الوشعة تعمل الحمد لله. هنا سأقوم إن شاء الله بوضع بعض اللصاق تحت الوشعة، حتى لا يقع مشكل ما بين الدار والوشعة، لتفادي أي مشكل. كما تشاهدون الآن في الفيديو، نضعه تحت الوشعة على هذا الشكل. كما ترون الآن
يعني أحاول أن أجد المكان المناسب. فالسلكين ملتصقين لكن يعني ضعيفين جدا. أي حركة ممكن أن تسبب في قطع الإسلاك. حتى المكان المخصص لها في المفتاح فهو صغير جدا. فأنا أحاول أن أجد لها المكان المناسب في البوردة. أضع هنا اللصاق مرة ثانية من أسفل حتى أتفادى أي تماس. بهذا الشكل سنرى إن كانت يعني تدخل في مكانها، ثم نقوم بإلصاقها جيدا. أحاول أن أضعها في المكان المناسب، وأفكر في طريقة جيدة للحمها مع البوردة. غالبا سأستعمل اللصاق. الآن أريد أن أفحصها مرة ثانية حتى أتأكد من الوصل فقط قبل أن نقوم بالجمع الأخير. فترون فما زالت تقرأ، يعني أن زلامة الوشية سليمة. سنحاول أن نقوم باللحم مع البوردة باستعمال اللصاق الدائب، أو ما يسمى بالشمع، أو ما يسمى له أسماء عديدة. يسمى هنا أيضا بالجلوستيك، يعني قطبان الغراء. وضعنا اللحام بهذا الشكل كما ترون، ونضعها في مكانها. بعض اللصاق كان يعرقل مكان البوردة. قمنا بوضعها الآن في مكانها، ثم نغلق. ثم نقوم بالقياس مرة أخرى. إنها تقرأ، هذا جيد. مرة أخرى ID 4A AS. نقوم بفحص الريموت اللاسلكي. أنا الآلة تشير إلى الفريكونس، يعني التردد 433 ميجا هرتز، والموديلاسيون AFSSK. الحمد لله نجحت العمل بنجاح، وتم إصلاح المفتاح عوض تبديله بمفتاح جديد. وصلنا إلى نهاية الفيديو. أتمنى من شاء الله أن ينال هذا الفيديو إعجابكم، إنه الفيديو الأول. فهذه القناة عبارة عن قناة تقنية يعني بصفة عامة. سوف إن شاء الله نتطرق إلى يعني مواضيع كثيرة في هذه القناة، سواء في الإلكترونيك، المعلومات، البرمجة، يعني كل ما هو تقني إن شاء الله. ونتمنى من الله إن شاء الله أن تنال إعجابكم، ونرحب بجميع التعليقات. فإن كان هناك أسئلة فيما يخص الفيديو أو ما شابه ستجدون إن شاء الله في صندوق الوصف طريقة التواصل إن شاء الله معنا على الموقع المخصص لهذه القناة الذي هو techdiagblog.com.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.